بوتيكات كل يوم قاعدين يخلونا نستكشف شيء جديد. ماركة اوربان ديكاي غنية عن التعريف، بس أنا أبدا ما استخدمت فاونديشنهم أو كونسيلرهم قبل كذي. فالبراند نزل بوتيكات، وأنا وايد مستانسة إني تعرفت على هالبراند. مو بس الفاونديشن، الكونسيلر خطير. شدواتهم طبعا كنت استخدمهم قبل، يعني من أقوى الشدوات اللي أول ما نزلت السوق كلنا هبينا فيهم. تذكرونهم باليتات نيكد صح؟ ما في أحد ما جربهم من عشاق الميك اب. فاليوم اخترت كونسيلر وفاونديشن اوربان ديكاي، الحين بوريكم. كان يا مكان في قديم الزمان